راه ما كاين اللي وصلني لهاد الحالة الاجتماعية قدك. كنقول لك نمشيو على جهدنا وانت باغا طيري. واش اللي بحالنا حنا يتعشاو بالكراتان؟ ها حنا راه كنكراطيو من هنا ونكراطيو من هنا باش يلاه نكملوا الشهر وانت باغا طيري. راه ما خاصناش نبقاو ناكلوا شي حاجة المعدة ديالنا ما غتفاعلش معاها. دابا الكراطان عندك هو البدخ، انت مال تفكيرك هماجي. ها بقى لك على القراية والكتوبه. وديال من داك الكتاب؟ ديال مولاه. وعرفناه ديال مولاه، مالو ديالك؟ علاش كيهضر؟ كيهضر على راسو. راه انا طلعتي ليا في راسي. طلق داك الكتاب لهنا نشوف اش فيه. ويلي شفت كتاب الصفحات ديالو بيضة، حتى وليتي كدير تبيض الافكار. وقوليها لراسك، ها هو الكاتب مسكين بغى يكتب عليكم شي حاجة ساعة ما فهمكمش، خلى الصفحات بيضين، اللي فهم شي حاجة يكتبها. اودي حنا راه تفهموا حتى تعيا وما تفهموا فينا والو. نحن النساء صفحة بيضاء، وانت النقطة السوداء الوحيدة في حياتي. راه قلب المرأة كقطرة الحليب، وراك عارف الحليب فاش كيغلي ها كيفيض. وقلب الرجل قلبي عليه داكشي اللي فيه يكفيه. قلت لك واش داكشي؟ هادو اللي قالت عطاهم ليا الكوتش، هادو هما باش غنحارب الفشل، خاصني نطيحو بالضربه القضية قبل ما يطيحني. وهذاك لاش الجباد؟ هذا هو باش غنصيد الفرص. راه انا اللي تصيدت فيك. وهادوك لاش تاهم؟ هادو عطاهم ليا الكوتش باش نديرهم في ودني باش ما بقاش نسمع الهضرة السلبية ديال الناس ملي يكون غادي في طريق النجاح. ولا خبطك كاميو ما سمعتيش وهرسك. والله ما يهرسني كاميو ولا تهرسني هضره الناس. راه انا اللي غنهرسك. نوض شوف اش دير مع عباد الله اللي واقفين لك عند الباب. كي هادي دريه اللي كتدق. وشوف شكون تخيتي. هادي راه الدريه كاملة اللي كتسالك الكريدي واقفة لك عند الباب. ها ماشي نشوف. فتاة فاتي الله يهديك. وعلاه فتاة عندها الجهد دير هاد الدقان كامل؟ وتكون كتريني باغيين يصيدوني. زيدي لي الفتاتيه الاولى حيت عارفين نقطة الضعف ديالي. وشوفي دابا بنادم قلت لهم سيروا خلوني نشق طريق المستقبل وجيو ديو رزقكم. صدق المستقبل شاقني انا والطريق. نتخبى في الثلاجة. هي اللي جبدوك منها المرة الاخرى. إيه وصافي نتخبى في الفران باقي سخون. ايوا راه الطرح بدا يسخن، خابيني لا يدوني لك الصقع. انا تنقول لك صافي دابا سالات الهضرة ديال الكوتش. انت رجل قوي، انا غادي نوصل. هما وصلوا لك، وصلتي دابا على كلامي. ها اش كدير اخويا؟ كنصفق. قال لي الكوتش ملي كثروا عليك المشاكل وما عندكش ليهم الحل صفق ليهم. وبقى تصفق تيفرعوا علينا باب الدار. وانت اش تعرفي؟ راه قال لك صفق لمن علمك القسوة ثم اسفعه بقوة ليعلم انك تعلمت. وانت اش تعلمت؟ تعلمت ملي يكونوا عندي المشاكل وما عنديش ليهم حل نخلق مشاكل وحدين اخرين باش شي كيغطي على شي، وداك المشكل الكبير كيولي يبان لك صغير كذاك والله ما ياثر فيك ولا عادي هادشي. واش اخويا انت ما عيتيش، ما كتهدش، ما كتقهرش؟ والرجاله ديال الدنيا كاملين كيفيقوا الصباح صلاح يخرجوا يقلبوا على ريوسهم ويقلبوا على خدمة. ملي كتبدا مرتك كتنكر وتغوت عليك، هي ما كتغوتش عليك، هي كتعبر. اسمع واستمتع بهاد اللوحة التعبيريه وما تقمعش المواهب ديالها، حيت المرأة قلبها به صفاء، وإن وضعتك في قلبها رفعتك إلى السماء، وإن وضعتك في.